بسم الله الرحمن الرحيم. لو سألتك دلوقتي وقلت لك ما هو الحيوان الأكثر فتكا على وجه الأرض، قد تعتقد أن الإجابة هي القرش، وربما تظن أنه الإنسان، ولكنك ستكتشف أن هذه الإجابات خاطئة. وللكشف عن هذا الحيوان قررنا تصنيف الحيوانات الأكثر دموية على وجه الأرض من خلال مخطط من مدونة بيل جيتس. من الواضح أن أغلب حالات الوفاة المرتبطة بالحيوانات لا تنتج عن الحيوانات نفسها، وإنما عن الأمراض التي تنقلها هذه الحيوانات دون قصد. يصعب إيجاد أرقام دقيقة لتصنيف الحيوانات حسب عدد الوفيات التي تسببها، لذلك فإن معظم هذه الأرقام تقريبية فقط. تضم هذه القائمة أنواعا مختلفة من الحيوانات. هذه بعض الحيوانات المسؤولة عن معظم وفيات البشر، ولاحظ أن أكثر المفترسات رعبا ليست خطيرة ومخيفة كما قد تتوقع، ولكن هذا لا يعني أن تقلل من شأنها أو تستهتر بقوتها. أهلا بكم في الرحلة. القروش 6 وفيات سنويا. هجمات القروش نادرة جدا، إذ حدثت 3 وفيات فقط عام 2014 بسبب هجمات القروش، و6 وفيات عام 2015، وهذه الأرقام هي حوالي المتوسط. الذئاب 10 وفيات سنويا. كشفت مراجعة لهجمات الذئاب وقوع حوادث قليلة للغاية خلال 50 سنة حتى عام 2002 في أوروبا وشمال أمريكا، وسجلت مئات من الحوادث خلال عقدين في بعض مناطق الهند، ما يجعل المتوسط حوالي 10 وفيات سنويا. الأسود أكثر من 22 وفاة سنويا. تختلف التقديرات للوفيات الناتجة عن هجمات الأسود من عام لآخر، فقد وجدت دراسة عام 2005 أن الأسود منذ عام 1990 قتلت 563 شخصا في تنزانيا، أي أن معدل حوالي 22 وفاة سنويا. بالطبع يمكن أن تحدث وفيات أخرى خارج تنزانيا، ولكن من الصعب تحديد رقم عالمي معين. الفيلة 500 وفاة سنويا. الفيلة أيضا مسؤولة عن عدد من الوفيات السنوية، إذ ذكرت مقال ناشونال جيوغرافيك أن 500 شخص يموتون سنويا نتيجة هجمات الفيلة. يبقى هذا رقم صغير للغاية إذ مقارنة بعدد الفيل التي قتلت على أيدي البشر. فرس النهر 500 وفاة سنويا. كان فرس النهر أخطر حيوانا في أفريقيا لفترة طويلة، وتشتهر أفراس النهر بعدوانيتها تجاه البشر. الديدان الشريطية 700 وفاة سنويا. بالانتقال للطفيلات، الديدان الشريطية مسؤولة عن الإصابة بداء الشريطيات الذي يتسبب بوفاة 700 شخص كل عام. التماسيح 1000 وفاة سنويا. تعتبر التماسيح الآن أضخم الحيوانات المسؤولة عن معظم الوفيات في إفريقيا وفقا لمنظمة الأغذية والزراعة التابعة للأمم المتحدة، على الرغم من صعوبة تحديد العدد الدقيق لهذه الوفيات. ديدان الأسكاريس المعوية 4500 وفاة سنويا. تسبب ديدان الأسكاريس عدوى الأسكاريس الذي يقتل حوالي 4500 شخص سنويا، وذلك وفقا لدراسة أجريت عام 2013. أشارت منظمة الصحة العالمية WHO أن العدوى تصيب الأمعاء الدقيقة للبشر وتنتشر بين الأطفال أكثر من البالغين. ذبابة تسي 10,000 وفاة سنويا. تنقل ذبابة تسي مرض النوم، وهو عدوى طفيلي تسبب في بدايتها آلاما في الرأس وحمى وآلام في المفاصل والحكة ومشاكل عصبية خطيرة جدا في مراحل لاحقة. عدد الوفيات كان في تناقص عبر السنوات الماضية.
وتسجل الآن حوالي 10 إصابة جديدة سنويا، ومن المحتمل أن يتناقص عدد الوفيات في السنوات القادمة. البق القاتل 12,000 وفاة سنويا. تسمى أيضا ببق التقبيل، وتحمل هذه الحشرات مرض شاغاس الذي يقتل حوالي 12,000 شخص كل سنة في المتوسط. داء شاغاس هو عدوى طفيلية منقولة عن طريق هذا البق الذي اشتهر باسم بق التقبيل بسبب لسعه للأشخاص في منطقة الوجه. حلزون المياه العذبة أكثر من 20,000 وفاة سنويا. يحمل حلزون المياه العذبة ديدانا طفيلية تصيب البشر بمرض البلهارسيا. يسبب البلهارسيا ألما بطنيا شديدا ودما في البراز أو البول بحسب المنطقة المصابة. يصاب الملايين الأشخاص بالعدوى، وتقدر منظمة الصحة العالمية أن البلهارسيا قد تكون سبب في وفاة أكثر من 20,000 شخص سنويا. الكلاب 35,000 وفاة سنويا. الكلاب من أكثر الحيوانات المسببة للوفيات المرتبطة بالحيوانات، وخاصة المصابة منها بفيروس الكلب، على الرغم من إمكانية الوقاية من هذا الفيروس عن طريق اللقاحات. حوالي 35,000 وفاة إلى فيروس داء الكلب، وحوالي 99% من حالات الوفاة بسبب هذا الفيروس نتج عن الكلاب، وذلك وفقا لمنظمة الصحة العالمية. الأفاعي 100,000 وفاة سنويا. تقتل لسعات الأفاعي أكثر من 100,000 إنسان كل عام في دراسة أجريت عام 2015. والأسوأ من ذلك أننا نواجه نقصا مقلقا في مضادات السموم الضرورية. البشر 43,700 وفاة كل عام. أدت 437,000 جريمة قتل حدثت عام 2012 حسب مكتب الأمم المتحدة المعني بالمخدرات والجريمة، إلى احتلال البشر المركز الثاني على قائمة الحيوانات الأكثر فتكا على وجه الأرض. بالنسبة للبشر، قد لا نكون العدو الأسوأ لأنفسنا، ولكننا قريبون جدا من ذلك. البعوض 750,000 وفاة كل عام. هذه الحشرات المزعجة هي المسؤولة عن أكبر عدد وفيات مرتبطة بالحيوانات، إذ أنها تمتص الدم وتنقل الفيروسات من شخص لآخر. ينقل البعوض مرض الملاريا، وهو المرض المسؤول عن أكثر من نصف الحالات الوفاة المرتبطة بالبعوض، وتنتشر هذه الإصابات في الغالب في جنوب الصحراء الكبرى الإفريقية. نلاحظ انخفاض بمعدل الإصابات، إذ انخفض معدل الإصابات بالملاريا بنسبة 37% بين عامي 2000 إلى 2015 وفقا لمنظمة الصحة العالمية.